اليوم غادي نحضروا طاجين الشفلور معلك وبنين لدرجة ما تشبعوش منه. غادي نحتاجو حبه شوفلور متوسطه اللي غادي نرقدوها في الماء والبيكربونات الصوديوم. في الطاجين غادي نوضعوا فخيضات ديال الدجاج، بصله مشلضه متوسطه، الربيع والتوابل اللي هما سكينجبير، البزار، الخرقوم، زريعه القزبر مطحونه والملحه والزيت البلدية. دابا وقت الشوفلور غادي نقطعوه طريفات صغار على الشكل اللي كتشوفوه في الفيديو، وغادي نستفوه فوق الطاجين بشكل دائري. نعاودو نتبلوه بشوية ديال الخرقوم وشوية ديال سكينجبير وننزلوه فوق عافية مهيله. ضيفي طريفات ديال الحامض مصير وغطي عليه. من تحسي به تشحر غادي نمرقوه بالماء سخون ونعاودو نغطيو عليه ونخليوه يطيب على خاطرو. خلي الشوفلور يتشرب المرقه ويتعلك مزيان. ممكن تزيدوا البطاطا اذا حبيتوا تنوعوا. وها هو الطاجين وجد. ضيفي له الزيتون الاحمر، ريحته يا سلام والمذاق لا يقاوم. صحة وراحة.